يجب أن نتخلص من هذه الناقة اليوم قبل غد. هل تخيلتم يوما أن صخرة صماء يمكن أن تلد؟ وهل يمكن لقصور نحتت في قلب الجبال الشاهقة وصممت لتصمد آلاف السنين أن تنهار على ساكنيها في لحظة واحدة؟ وما هو السر وراء مدن كاملة تصمت فجأة وتتجمد الحياة فيها وكأن الزمن نفسه قد توقف؟ اجلسوا يا أحبتي وأصغوا بقلوبكم قبل آذانكم، فإني سأروي لكم قصة ثمود، القوم الذين حولوا المستحيل إلى واقع، ثم حول الغرور واقعهم إلى رماد. ولكن قبل أن نبحر سويا في تفاصيل هذه القصة العظيمة، نود أن نعرف من أي بلد تشاهدون هذه القصة، وما هو الوقت لديكم الآن. ولا تنسوا أبدا أن تعطروا أفواهكم بالصلاة على الحبيب المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أن أهلك الله قوم عاد بالريح الصرصر العاتية ودفنت رمالهم حضارتهم العظيمة، جاء دور أمة جديدة لترث الأرض. كانوا ثمود، قوم من نسل ثمود بن عاثر ابن إرم ابن سام ابن نوح. استقروا في وادي القرى والحجر الممتدة بين الحجاز والشام. تلك الأرض التي كانت جنة في صحراء تتخللها واحات خضراء وعيون ماء عذبة، وتحيط بها جبال شاهقة من الحجر الرملي الأحمر والأصفر. ورث ثمود القوة من أسلافهم، لكنهم أضافوا إليها عبقرية هندسية فذة. لم يكونوا عمالقة كعاد، بل كانوا أقرب إلى البشر العاديين، لكن ما ميزهم هو براعتهم في تطويع الصخر الصلد. نظروا إلى الجبال الشاهقة التي تحيط بهم وقالوا: لماذا نبني بيوتا من الطين يجرفها السيل، أو من الخشب تأكلها النار، حين يمكننا أن ننحت قصورا في كبد الجبال لا تهدم ولا تفنى؟ ففي فجر كل يوم كانت آلاف المطارق تقرع الصخور في سيمفونية عمل مهيبة. النحاتون المهرة يصعدون الجبال بحبالهم وأدواتهم ويختارون أفضل المواقع. يبدأ الواحد منهم بنقر الصخرة من الأعلى، يرسم الواجهة بدقة معماري ماهر، ثم يبدأ النحت. أولاً المدخل الكبير المهيب، ثم الأعمدة الضخمة بتيجانها المزخرفة، ثم يحفر داخلاً في جوف الجبل، يخرج الصخر قطعة قطع حتى تتشكل الغرف الواسعة والصالات الفسيحة. كانت قصورهم آية في الجمال والإتقان، واجهات منحوتة بزخارف هندسية دقيقة، نوافذ مصممة لتدخل ضوء الشمس في زوايا محسوبة، وأسقف محفورة بعناية لتكون مستوية تماما. داخل الغرف نحتوا أرففا ومخازن ومقاعد، وحفروا قنوات لتصريف المياه. كانت هذه البيوت باردة في صيف الصحراء الحارق، ودافئة في شتاء الجبال القارس. لم يكتفوا بالبيوت، بل بنوا في السهول مدنا عظيمة بأسواقها ومعابدها وقصورها. حفروا الآبار العميقة وشقوا القنوات لري البساتين، فأنبتوا النخيل والعنب والرمان. كانت حضارتهم مزيجا فريدا من القوة والجمال والذكاء، حتى صار اسم ثمود يضرب به المثل في الإبداع المعماري. لكن الرخاء يا أحبتي إن لم يحكم بشكر تحول إلى فتنة. بدأ قوم ثمود ينظرون إلى إنجازاتهم بعين الإعجاب المفرط، ونسوا من وهبهم هذه المهارة. قالوا: من أعظم منا حضارة؟ نحن نحتنا الجبال، نحن بنينا ما لا يهدم، نحن نملك الخلود. بدأوا ينحتون الأصنام من الصخر نفسه ويعبدونها من دون الله. صنعوا تماثيل ضخمة وقالوا:
هذه آلهتنا وهي التي منحتنا القوة والمهارة. ظلموا الضعفاء واستعبدوا الفقراء وجعلوا من قوتهم سلاحا للطغيان. الأغنياء سكنوا القصور الجبلية الفارهة، بينما عاش الفقراء في بيوت طينية بسيطة في السهول. وسط هذا الترف والكبر اختار الله رجلا من صفوفهم ليكون نبيا رسولا. كان اسمه صالح بن عبيد بن ماسح بن عبيد بن حاجر بن ثمود. لم يكن غريبا عنهم، بل كان من أشرف بيوتاتهم ومن أرجحهم عقلا وأصدقهم لسانا. كان القوم يحبونه ويحترمونه ويطمعون أن يكون زعيمهم القادم الذي سيقود حضارتهم إلى مزيد من المجد. لكن الله اختاره لمهمة أعظم بكثير من الزعامة الدنيوية. جاءه الوحي وهو في خلوته، فشعر بنور يملأ قلبه وثقل الأمانة يقع على كتفيه. علم أنه مكلف بإنقاذ قومه من النار، بإخراجهم من ظلمات الشرك إلى نور التوحيد. في أحد الأيام وقف صالح في ساحة السوق الكبرى، حيث يجتمع الناس للتجارة والحديث. كانت الساحة محاطة بالقصور المنحوتة والأعمدة الشاهقة. رفع صالح صوته بكل قوة ووضوح ونادى: يا قوم، اعبدوا الله، ما لكم من إله غيره. هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها، فاستغفروه ثم توبوا إليه. توقف الناس عن حركتهم والتفتوا إليه متعجبين. ماذا يقول صالح؟ هل جن؟ كيف يدعوهم لترك آلهة آبائهم التي نحتوها بأيديهم في الصخور؟ استمر صالح يدعوهم: يا قوم، هذه الأصنام التي تعبدونها لا تسمع ولا تبصر ولا تنفع ولا تضر. إنها مجرد حجارة نحتموها بأيديكم. الله الذي خلقكم وخلق هذه الجبال وعلمكم كيف تنحتونها هو وحده المستحق للعبادة. ذكرهم بقوم عاد: ألم تسمعوا بما حدث لقوم عاد؟ كانوا أقوى منكم أجسادا وأعظم حضارة، فلما كفروا بالله أهلكهم بريح عاتية. فاتقوا الله ولا تكونوا مثلهم. اقترب منه كبار القوم وزعماؤهم، وعلى وجوههم علامات الغضب والاستنكار. قال أحدهم، وكان من أغنى الأغنياء الذين يسكنون أفخر القصور الجبلية: يا صالح، ما الذي أصابك؟ لقد كنت فينا مرجوا قبل هذا. كنا نظن أنك ستكون زعيمنا وفخرنا، فإذا بك تدعونا لترك آلهة آبائنا وأجدادنا؟ قال آخر بسخرية: أنترك ما وجدنا عليه آباءنا ونتبعك أنت وحدك؟ إنا لنراك في سفاهة وضلال مبين. أجابهم صالح بصوت هادئ لكنه حازم: يا قوم، ليست السفاهة في اتباع الحق، بل السفاهة في عبادة ما لا يضر ولا ينفع. أنا لكم ناصح أمين، وما أطلب منكم أجرا ولا مالا، إن أجري إلا على الله. لم ييأس صالح من المواجهة الأولى. بدأ يتحرك في كل مكان، في الأسواق، في المجالس، عند الآبار، في الحقول. كان يدعو الناس بالحكمة والموعظة الحسنة. يحدث الفلاح عن الله الذي ينزل المطر وينبت الزرع، ويكلم التاجر عن الله الذي يرزق ويغني، ويذكر النحات عن الله الذي علمه كيف يطوع الحجر. آمن معه نفر قليل، معظمهم من الفقراء والضعفاء. كانوا يجتمعون سرا في بيت أحدهم، يذكرون الله ويستمعون إلى صالح وهو يعلمهم التوحيد والإيمان والأخلاق الحسنة. لكن كبراء القوم بدأوا يضيقون على المؤمنين، منعوهم من دخول بعض الأسواق، حرموهم من بعض الأعمال، هددوهم بالطرد من المدينة. جاء بعضهم إلى صالح يشكون له الأذى، فكان يثبتهم ويقول: اصبروا، فإن العاقبة للمتقين.
استمرت دعوة صالح سنوات طويلة، قيل إنها امتدت عشرات السنين. في كل هذا الوقت لم يؤمن معه إلا القليل، بينما ازداد الكفار عتواً وطغياناً وإصراراً على كفرهم. في أحد الأيام دعا كبراء ثمود إلى اجتماع عام في الساحة الكبرى. جمعوا الناس كلهم وأرادوا مواجهة حاسمة مع صالح ليثبتوا للعامة أنه كاذب. وقف زعيم القوم على منصة مرتفعة ونادى بصوت عال: أيها الناس، ها هو صالح الذي يزعم أنه نبي، والذي يسب آلهتنا ويقلل من شأن حضارتنا. اليوم نريد منه دليلا قاطعا على صدق ما يقول. صعد صالح إلى الساحة وسط الجموع الغفيرة، نظر إليهم بعين الشفقة والرحمة وقال: يا قوم، ما تريدون مني؟ تقدم أحد الكبراء وأشار إلى صخرة ضخمة منفردة في طرف الساحة، صخرة صماء معروفة للجميع تسمى الكاتبة، وقال بتحد: إن كنت نبيا حقا فادع ربك ليخرج لنا من هذه الصخرة الصماء ناقة حية، وليست أي ناقة، بل ناقة عشراء حاملا طويلة ضخمة ووبرها أحمر. ضحك الحاضرون ساخرين: كيف تخرج ناقة حية من صخرة صماء؟ هذا مستحيل. أرادوا تعجيزه أمام الجميع. نظر صالح إليهم وقال: إن أخرج الله لكم هذه الآية أتؤمنون؟ قالوا بثقة: نعم، إن فعلت ذلك آمنا بك وتبعناك. اعتزل صالح عن الجموع وتوجه نحو الصخرة. وقف أمامها وحده ورفع يديه إلى السماء ودعا ربه بقلب خاشع: اللهم أرهم آية تكون عليهم حجة وتكون لهم رحمة إن آمنوا. فجأة هدأ كل شيء، سكتت الأصوات وتوقفت الحركة، ثم بدأت الأرض تهتز اهتزازا خفيفا يتزايد تدريجيا. بدأ الناس يتطلعون حولهم في ذعر. ما هذا؟ الصخرة الصماء بدأت تهتز وتتحرك. سمع صوت كدوي الرعد يخرج من جوفها، صوت طحن وتكسر الحجارة من الداخل. بدأت شقوق تظهر على سطحها، تمتد وتتوسع. ثم في مشهد لا ينسى انشقت الصخرة من وسطها انشقاقا عظيما، وانبعث منها نور ساطع، ومن بين الغبار والشرر والضوء خرجت ناقة. لم تكن ناقة عادية، بل كانت آية في الخلق، ضخمة الجسم، طويلة العنق، وبرها أحمر يلمع في الشمس، وبطنها منتفخ يدل على حملها. وقفت الناقة على أرجلها الأربع بثبات، ونظرت حولها، ثم مشت بهدوء نحو الماء وشربت. سجد المؤمنون لله شكرا، ودموع الفرح تنهمر من عيونهم. أما الكفار فقد وقفوا مشدوهين، لا يصدقون ما رأوه. بعضهم فرك عينيه ظنا أنه يحلم، وآخرون تراجعوا خطوات للوراء من هول المشهد. آمن البعض في تلك اللحظة وقالوا: نشهد أن لا إله إلا الله، وأن صالحا رسول الله. لكن الكبراء الذين خنقهم الكبر قالوا بعناد: هذا سحر عظيم، لقد سحر أعيننا. صارت الناقة تعيش بين ثمود، تمشي في شوارعهم وتشرب من مائهم. وضع صالح نظاما إلهيا دقيقا: يا قوم، هذه ناقة الله لكم آية، لها شرب يوم ولكم شرب يوم معلوم، فذروها تأكل في أرض الله، ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. يوم الأحد، الثلاثاء، الخميس والسبت كانت للناس، يشربون ويسقون أنعامهم ويملؤون خزاناتهم. أما الاثنين، الأربعاء والجمعة، فكانت للناقة وحدها. وفي أيام الناقة كانت تنزل إلى البئر العظيمة في وسط المدينة وتشرب حتى ترتوي، وبعد أن تشرب كانت تقف في الساحة، والناس يأتون بأوانيهم الكبيرة والصغيرة،
فتدري لهم من لبنها ما يكفي المدينة بأكملها. كان لبنا مباركا طيب الطعم، يشبع الجائع ويشفي المريض. كانت آية للرحمة بقدر ما هي آية للتحدي. لكن المفسدين لم يحتملوا هذا، وهم 9 رجال من أشرار ثمود وأكبر مجرميها. بدأوا يحرضون الناس، قالوا: إلى متى نقتسم ماءنا مع هذه البهيمة؟ إلى متى نذل لهذه الناقة؟ نحن أصحاب الحضارة العظيمة، وهذا المخلوق يتحكم في مائنا. بدأوا يخططون سرا، يجتمعون في الليل، يتآمرون على قتل الناقة وقتل صالح نفسه. مرت الأيام والمؤامرة تنضج في الظلام. كان قدار بن سالف، وهو أشقى القوم وأكثرهم جرأة على الإثم، هو من اختاره الرهط لتنفيذ الجريمة. كان رجلا قويا شرسا لا يخاف شيئا، وكان محبوبا عند النساء الفاسدات اللواتي حرضنه على القتل. في ليلة مقمرة خرج قدار وبعض أعوانه متخفين، أخذوا معهم أسلحتهم وتسللوا إلى المكان الذي تبيت فيه الناقة قرب الماء. كانت الناقة باركة هادئة كأنها في سجود لله. اقترب قدار منها متسللا، قلبه مملوء بالحقد. رفع قوسه ورماها بسهم أصاب خاصرته. صرخت الناقة صرخة عظيمة هزت الوادي، واستيقظ الناس على هذا الصوت المرعب. ثم اقترب قدار أكثر وأكثر، وبسيفه الحاد عقر ساقيها فسقطت على الأرض. لم يكتف بذلك، بل طعنها في قلبها حتى فاضت روحها الطاهرة. أما فصيلها الصغير، ذلك المولود المبارك، فقد هرب في رعب نحو الجبل. وقف على صخرة عالية ورفع رأسه نحو السماء، وصرخ 3 صرخات تقطع القلوب كأنه يستغيث بالله. ثم فجأة انشق الجبل أمامه، فدخل في الشق واختفى تماما، وانطبق الجبل من بعده. في الصباح جاء صالح ورأى الناقة مذبوحة والدماء تسيل منها. بكى بكاء مرا، ليس على الناقة بل على قومه الذين حكموا على أنفسهم بالهلاك. اجتمع الناس حوله، بعضهم فرح بموت الناقة، وآخرون خائفون مما سيحدث. وقف صالح بينهم وقال بصوت يملأه الحزن والوعيد: يا قوم، لقد عقرتم ناقة الله. تمتعوا في داركم 3 أيام، ذلك وعد غير مكذوب. 3 أيام فقط تفصلهم عن عذاب الله. 3 أيام لن تفيدهم فيها قصورهم الجبلية ولا قوتهم ولا حضارتهم. سخر بعضهم وقالوا: ها هو يهددنا مرة أخرى. ائتنا بما تعدنا يا صالح إن كنت من الصادقين. بل إن الرهط 9 في قمة وقاحتهم وإجرامهم قرروا قتل صالح نفسه قبل أن يأتي العذاب. تآمروا ليلا وقالوا: تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله، ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. خرجوا في الليل متسللين نحو بيت صالح، لكن الله كان أسرع منهم. قبل أن يصلوا إلى البيت أمطرهم الله بحجارة من السماء، فقتلتهم جميعا في مكانهم قبل أن يمسوا صالحا بسوء. كانت نهايتهم عبرة، قتلوا قبل قومهم لأنهم كانوا أشد إجراما. بدأت الأيام 3، وكانت أياما مرعبة لم يشهد مثلها قوم ثمود. اليوم الأول الخميس. استيقظ الناس صباحا، ونظر بعضهم إلى بعض في ذهول. وجوههم جميعا، الصغير والكبير، الرجل والمرأة، قد تحولت إلى اللون الأصفر الفاقع كالزعفران. حاولوا غسل وجوههم، لكن الصفرة لم تزل. بدأ الرعب يدب في قلوبهم، وتذكروا وعيد صالح. اليوم الثاني الجمعة. في الصباح تفاقم الأمر، تحولت وجوههم من الصفرة إلى الحمرة القانية كلون الدم المراق. أصبحوا كأنهم ملطخون بالدماء.
اليوم الثالث، السبت، كان اليوم الأكثر رعباً. تحولت وجوههم إلى السواد الحالك كقطع الليل المظلم. أصبحوا كأنهم جثث متحركة. توقفت كل أنشطة الحياة، أغلقت الأسواق، جلس الناس في بيوتهم ينتظرون الموت. بعضهم حاول الفرار من المدينة، لكنهم علموا أنه لا مفر من قضاء الله. في تلك الأيام الثلاثة ذهب صالح إلى المؤمنين وقال لهم: اخرجوا من هذه المدينة قبل فجر اليوم الرابع، فإن العذاب نازل لا محالة. خرج المؤمنون القلة حوالي 4000 نفس إلى الصحراء خارج المدينة، ونصبوا خيامهم ينتظرون قضاء الله. فجأة انبعث من السماء صوت لم تسمع الأرض مثله من قبل. كانت الصيحة. لم تكن مجرد صوت، بل كانت موجة من الطاقة الجبارة، صاعقة صوتية، صيحة جبريل عليه السلام التي اهتزت لها السماوات والأرض. كان الصوت مرعبا لدرجة أن القلوب تفجرت داخل الصدور من شدته. لم يعطي الله ثمود فرصة للهرب أو الصراخ، بل انتزع أرواحهم في لحظة واحدة. وفي نفس اللحظة زلزلت الأرض زلزالا عنيفا، فتشققت الأرض وتساقطت الصخور. سقط الناس في أماكنهم جاثمين على ركبهم كأنهم يصلون، لكنهم كانوا أمواتا. في البيوت، في الشوارع، في القصور الجبلية، في كل مكان سقطوا صرعى في لحظة واحدة. لم تنفعهم قصورهم المنحوتة في الجبال، ولم تحمهم جدرانهم الصخرية الثخينة. الصيحة اخترقت كل شيء ووصلت إلى كل قلب كافر. صمتت الحياة في مدائن صالح. لم يبق صوت، لا بكاء طفل، ولا صراخ امرأة، ولا صهيل حصان. عندما ودع النبي قومه من بعيد على تلة خارج المدينة، وقف صالح والمؤمنون معه ينظرون إلى المدينة. رأوا الزلزال وسمعوا الصيحة، ثم شاهدوا الصمت المريب الذي عم المكان. بكى المؤمنون، ليس فرحا بنجاتهم، بل حزنا على من كان لهم فيهم أهل وأقارب. أما صالح فقد وقف ينظر إلى القصور الصامتة والشوارع الخاوية، ودموع الأسى تنهمر من عينيه. نادى بصوت مكسور: يا قوم، لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم، ولكن لا تحبون الناصحين. رحل صالح بالمؤمنين إلى أرض أخرى ليبدأوا حياة جديدة بعيدا عن أطلال الماضي. أما مدائن ثمود فقد بقيت صامتة، قبورا مفتوحة، شاهدة على عظمة الله وعدله. لقد بقيت مدائن صالح قائمة حتى يومنا هذا في شمال الجزيرة العربية. تستطيعون زيارتها ورؤية تلك القصور المنحوتة في الجبال. كل حجر فيها يحكي قصة قوم ظنوا أنهم خالدون، فأصبحوا عبرة للعالمين. فإذا أعجبتكم هذه القصة، فلا تنسوا دعمنا بالإعجاب والاشتراك في القناة لمزيد من القصص والحكايات الملهمة. ونلقاكم في قصة جديدة بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.